السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي الكرام، مرحبا بكم في قناة سوسو ان ذا كيتشن أو سوسو في المطبخ. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد وصفة هائلة وزوينة بزاف، هي اللي كتعالج المشكل ديال الشخير. المشكل ديال الشخير او هذاك ضيق التنفس اللي كيخرج هذيك الاصوات المزعجه اثناء النوم. بصراحه كيعانيوا منه بزاف، وخصوصا الازواج. اما الزوج او الزوجه كيكونوا كيشخروا، يعني البارتنير كيكون بصراحه عايش واحد واحد لو ستريس، واحد العذاب. انا صراحه عشت سنين وعانيت منه، والحمد لله دابا ما بقاش كيشخر الزوج ديالي نهائيا من بعد ما استعمل هذه الوصفه، لانها وصفه طبيعيه وممتازه، وعطانا واحد الشخص صراحه عزيز من لا فامي، واستعملها هو شخصيا على راسه، وعطاته واحد النتيجه كبيره وزوينه، واستعملناها حنا وعطاتنا نتيجه، وبغيت نقتسمها معكم. نهضروا بعدا على الشخير. الشخير هو داك الانسداد ديال القصبه الهوائيه اللي كتدوز هذاك الهواء، ما كتبقاش كتخنق، كيولي بحال التنفس صعيب، كيولي التنفس صعيب. هذيك صعوبه التنفس كتخرج على شكل اصوات مزعجه، وكتجي من البدانه، من الانسان الا كان كيدخن، من المدخنين، من بصراحه من بزاف ديال الحوايج، من الخديه الا كانت مرخوفه ما كتكونش قاصحه، خص واحد الخديه تكون قاصحه نديرها لهذاك الانسان اللي كيشخر. انا كاع هادشي استعملته، كاع درته، ولكن والو الا هذه سبحان الله عطات واحد النتيجه ممتازه. هذه كتاخديها قبل من النوم بساعه او بساعه ونص. كتشربي كاس، او كيشرب الانسان اللي كيشخر كيشرب كاس، ومن بعد ما كيبقاش يشخر بالليل نهائيا، وهذه عن تجربه. ودابا ان شاء الله غادي نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجوا لهذه الوصفه، عندنا 2 تفاحات، وعندنا 2 ليمونات. هاد الوصفه اللي خاصه بالشخير وافيكا، يمكنش ليا نعطيها لكم حاجه مفروغ من هذه الحاجه اللي مجربه، هي اللي كندير دائما في لي فيديو ديالي. عندك 2 ليمونات كما قلنا، 2 تفاحات، 2 خيزوات، وشويه ديال سكينجبير، قد هكا تقريبا واحد 2 سنتيم تقريبا ديال سكينجبير. انا غادي ندوز للطريقه. قبل ما ندوزو للطريقه، بعدا حنا كنعرفوا بان الخضره ديالنا كلها تقريبا ما بقاتش بيو، ما كايناش بيو. الا عندك خضره بيو داكوغ ما كاين مشكل، سينو كتشدي تفاح والليمون وخيزو وهادشي كامل، كتغسليه في شويه ديال الماء مع شويه ديال الخل ديال التفاح، كتغسليه مزيان. هاد الليمونه من جميع الجوانب. من بعد عاد كنخدموا بها، كنحيدوا لها القشور ديالها، كنحيدوا القشور ديال التفاح وديال الليمون وديال نقشروا حتى الجزر او خيزو او الزروديه. اخواننا الجزائريين كيقولوا لها الزروديه. هادشي كامل غادي نقيوه وغنقطعوه ونديروا معاه واحد الكاس ديال الماء، قد هكا، يعني كاس صغير ديال الماء، وغنطحنوا هادشي كله في الميكسور، ومن بعد نرجعوا باش نشوفوا هاد العصير العجيب اللي كيقضي على الشخير نهائيا. هذه هي النتيجه النهائيه ديال الوصفه ديالنا ديال اليوم، اللي هي كتعالج الشخير اللي كيعانيوا منه بزاف، سواء رجال او نساء. وكل بصراحه كل كوبل او المتزوجين كيعانيوا من هاد الظاهره اللي هي ظاهره ديال الشخير، وحنا لقينا لها الحل الحمد لله. ما غادي يبقى حتى شي مشكل، وكنتمنى كيف ما نفعتني انا كنتمنى تنفعكم حتى نتوما، واللي عانيت منه صراحه انا عانيت من الشخير والحمد لله. كنتمنى الوصفه تعجبكم، واللي عجبته الوصفه يحاول يدير لنا لايك ويتابونا في لاشين ويبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالو باش تعم الفائده. وشكرا لكم، والى اللقاء في حلقه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.